رح اقوم حضر لك احلى ترويقه. شيل ايدك علي يا ابن الحرام. Accident؟ مقطوعة حبيبي مقطوعة. لازم تكون على اخر طرز، شعراتك، ريحتك، شكلك، ما بتعرف. على ذوقك؟ Maximum. غزل البنات. تتجوزيني؟ يوميا 5:45 المساء على LBCI وال LDC. لا، اسأل امي.